باستيو، قناة الأخبار الحصرية. صباح الخير. اليوم بغيت ندير نداء لكاع الشعب الجزائري، ولا سيما الاطباء المختصين في العلاج، الكور ميديكال والكور باراميديكال. حقا كاين ريكروديسونس، ستادير الوباء هذا تاع الكورونا اللي راه عندنا في البلاد زاد هاد الايام. حقا سي فري، الناس كاع راهي تهضر بزاف على الفاكسان، رانا نهضروا بزاف على الفاكسان، ورانا نهضروا ورانا نبينوا في لي ريزو سوسيو، في التلفزيون، رانا نبينوا باللي راه كاين بزاف المرضى. سي فري. انا بغيت ندير توضيحات الاولى هي ما يليقش ننسو، ونظن باللي كاع لي سيتويان، كاع خوتنا الجزائريين نساو بلي بلادنا راهي فيها الوسخ بزاف، ومين يكون كاين الوسخ بزاف في البلاد كاين امراض ماشي غير تاع الكورونا، كاين امراض واحده اخرى لي مالادي انفيكسيوز راه معاد هنا. ماشي نقولوا كاين غير الكورونا، كاع لي مالادي انفيكسيوز راه باقي غير الكورونا. لا، يليق في التفكير تاعنا، ولا سيما اني نهضر مع الاطباء. لا بريز اون شارج، سادير من المريض يجي بور سوسبيسيون دان كورونا فيروس، دان كوفيد، ما يليقش نقلعوا من الضمير تاعنا بلي كاين امراض واحده اخرى اللي تشبه سور لو بلان انفيكسيو، سادير من دير الحمى تشبه بزاف للكورونا. نعطيكم مثال سهل كاع. المثال الاول هو صارت لنا اون ايبيديمي تاع كوليرا en 1980. dans les années 80 جات اون ايبيديمي تاع كوليرا. الكوليرا سي لو فيبريون كوليريك يتوشي لا ميوكوز انتستينال، ومن يتوشي لا ميوكوز انتستينال يروح يخرب في لي تي لانفوسيت تاع لا ميوكوز. كون دير دياغنوستيك تاعك كاين دي فورم فروست وكاين دي فورم سيفير. دون لي فورم فروست لو بي سي ار اي بوزيتيف. دونك من تلقى بي سي ار بوزيتيف والسيد جا عندك بالحمى وعنده دياري، ما غاديش تخمم اونيكمون في الكوفيد باسكو راهي ايبيديمي تاع الكوفيد، باسكو البوبليسيتي تاع الكوفيد راهي فون لا كاس سون بيتي. نهضروا غير على الكوفيد، تسمى كاع لي زوت مالادي وخرناهم. عطيتكم مثال على الكوليرا، مثال الزوج كاين لا فيف تيفويد، ورانا في لا بيريود. لا فيف تيفويد ما راحتش، ما تحسبوهاش بلي مشات، من جا الكوفيد طردها. لا فيف تيفويد مازالت كاينه، لا فيف باراتيفويد مازالت كاينه، ولا فيف تيفويد ولا فيف باراتيفويد ثاني عندها اون اوغمونطاسيون دي زيمينوغلوبولين. صافي كون نعايرو، كون نقلبو مليح، نفتشو، نلقو سارتان سين اللي يشبهوا الكورونا. خاطش راهم يهضرون على لي فاريونت تاع بريزيليان، لي فاريون استراليان اكسيتيرا، بصح بوسيبل كو سوا دوطخ مالادي. دونك il faudrait avoir un raisonnement scientifique et garder une réflexion méthodologique, c'est-à-dire prendre le malade dans un concept holistique, c'est-à-dire تشوف المريض في l'environnement تاعه وين ساكن. باغ اكزومبل ندو مثال تاع باغ اكزومبل السبيطار تاع شطيبو، وين راه مبني؟ راه مبني في اون زون وين لو ريزو سانيتير est pratiquement inexistant. من يكون لو ريزو سانيتير inexistant، لي زيغو قواديس تاع الكندويرات ماشي كاملين، شا يصرى بهاد السخانه اللي راهي جوسكا 40 دوغري؟ يا دي بروبليم كي سو بوز، ماناش نهضروا عليهم. يا اون بينوري تاع الماء راه مقطوع، الناس راهي تشري الماء حلو. مين تشري الماء حلو؟ هذاك الماء حلو مين راه يجي؟ اسكو راهم يعايروه؟ اسكو راهم يديروا جافيل؟ اسكو رانا نشوفوا الزبل راهم يرفدوه تو لي جور؟ ما راهمش يرفدوه تو لي جور. الزبل راه بارتو، رانا وين ما ندوروا، وين ما تقدر السياره تاعك تمشى، وين ما تدور تشوف الزبل. ومين يكون كاين الزبل يكون طوبات، ومين يكونوا الطوبات تكون لا مالادي يسموها لا ريكيتسيوز. لا ريكيتسيوز ثاني تنجم تمد لك طابلو كلينيك يشبه للكوفيد، ما نسوهاش. وهاد الايام ثاني رانا نوجدوا العيد الكبير، رانا نشروا الكباش، رانا كاع النهار باهيين غير في الكباش. والكباش تيديروا
باش ينجموا يجيبوا اون مالادي سموها لا بروسيلوز. ولا بروسيلوز عندنا لي زيبيديمي تاعها شاك اني، عندنا لي زيبيديمي تاع لا بروسيلوز. علاه on n'en parle pas. Pourquoi les médecins ne raisonnent pas dans ce sens? Pourquoi négliger tout ce qui est en rapport avec les maladies infectieuses? Il y a d'autres maladies infectieuses اللي عندنا، la mononucléose infectieuse، les méningites. ما راحوش، راه معانا هنا. انا نشوف لي كورميتراج يديروهم في التلفزيون ولا يوروهم في لي ريزو سوسيو، نشوف لي مالاد نشوفهم سي فري دايرين لهم ماسك تاع الاكسجين حقا، بصح حتى مريض ما شتاه عريان. ليكزامان كي دير ليكزامان كلينيك اذا تعري المالاد بالك عنده الروزيولتيفيك، شفتاه انت عريته بالك عنده سبلينوميغالي، قلبته. Il faut avoir un raisonnement méthodologique. Il ne faut pas dire que le Covid a enlevé, a effacé complètement les autres maladies. Les autres maladies, les autres microbes. Il ne faut pas les oublier. La brucellose a fait il y a eu des épidémies de brucellose. L'épidémie des années 90, il y a eu des morts. La fièvre typhoïde, chaque année, quand il y a la fièvre typhoïde, c'est la période. Et en plus, les marchands ambulants اللي يبيعوا الدلاع ويبيعوا البطيخ ويبيعوا ومام موالين الحوانيت اللي عندهم الليطاج يجيبوا الياورت يخلوه في السموشات، يدير لك لي شيري شاكولي ثاني يمد لك اون مالادي سيفير. ما تحسبش بلي لي شيري شاكولي ساهل، لي شيري شاكولي ثاني يقتل. دونك نطلب هذا النداء اللي راني نديره باش الناس الحاجه الاولى نهضروا على الكمامه، سي فري نهضروا على الكمامه، بصح الحاجه الاولى قدام الكمامه هي غسيل اليدين وننظفوا ونديروا جافيل والزبل نرفدوه. سا سي تري امبورطون. والاطباء والكور باراميديكال اي ميم لي دياغنوستيك فوت ات سيريو دون الدياغنوستيك، ماشي غير نروحوا بالكورونا 450 كا 500 كا دو كورونا باسكو راه بي سي ار بوزيتيف ومن بعد بي سي ار بوزيتيف ومن بعد ou si c'est un choléra, une forme fruste, PCR يخرج positif. Même les immunoglobulines يطلعوا. C'est normal. Donc réfléchissez. هذا النداء راني نديره باش الناس تخمم. والناس تخمم إلا تخمم باللي رانا نقيسوا الزبل بارتو، الزبولات راهي بارتو. لي مالادي انفكسيوز هذاك ما يبغوا. لي بكتيري لحقت لنا حتى اللي وصلت جات لنا لابيست. جات لابيست مشي طفراوي. ما يليقش ننسو لا بيست مالادي تاع الموين اج. شا حسبتو بلي الزبل ما يجيبش لي زوط مالادي، يجيب غير كورونا. Il est temps d'avoir un raisonnement méthodologique. Il faut faire un examen médical. Ne pas suivre la publicité qu'on a faite sur le Covid et laisser de côté les autres maladies. Il y a plein d'autres maladies infectieuses, bien entendu. Voilà ce que je voulais dire et voilà ce qui me tenait à cœur. Et je tiens à ce que mes confrères écoutent ce que j'ai dit. Assalamu alaikum. شكرا على المشاهدة. لا تنسى الضغط على الاشتراك والإعجاب ليصلك كل جديد.